السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلونكم بنات؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم 6 الثلج عندنا، طبعا قعدنا الصبح وهاي كلها شوفوا ما شاء الله ذاحة، ما وقف الثلج اصلا. هاي لو تجون الشوارع اشوفكم تندهشون، وحق الله تندهشون ورا الثلج اللي بيها. شوفوا هاي الحديقة مالنا صاير بيها لا زرع لا شي، حتى كان هنا بيه دجاج ما اعرف وين اختفى، صار معلبات ثلج الدجاج. شوفوا بس سبلت، يلا بركي اشوفكم برهم ما شاء الله. يلا تعالوا وياي، رجعت لكم. طبعا شوفوا السيارات بالعلم طالع الشمس، والله طالع الشمس والثلج ما جاي يموع. اخ يا بابا برد وحق الله. شوفوا هنا الثلج، هنا بس احد ينزحلق بيه هنا. هالبيوت ثلجت كلها والله، ضربة واحدة تقع العمارة كلها. طبعا الرجلين السيارات، سيارة ويلعبون الباحة العالم. بالليل هاي صارت أول مطرت، عبالك ما شايفين ثلج بحياتهم. هنا التراك بعد تو تمطرت يا الله، يعني مطر الثلج، سد الثلج ما شاء الله. هجموا وحوش عبالك، غزوا على الثلج صار. يلا على كل ما اريد اطول عليكم الفيديو، ان شاء الله اشوفكم بخير بمقطع او باغنية جديدة راح انزلها، واستنظروني. واخوكم جيفان العراقي، السلام عليكم.